السلام عليكم. انا عندي واحد الرد على شي ناس من فرنسا كيقولوا لك اودي انا العياشي. انا ماشي العياشي. الا كنتو نتوما كتسمون حنا العياشه، انا ماشي عياشي. انا سميتي جمال الخراز، والقناة ديالي معروفة في اليوتيوب جمال الخراز. انا ماشي عياشي. شنو هاد العياشي؟ زعما كنقولوا عايشه الملك، وحنا كاملين المغاربة داخل الوطن ولا خارج الوطن كنقولوا عايشه الملك، وكنقولوا الله الوطن الملك، الله والوطن والشعب، عاد كنقولوا الملك. شنو هاد العياشي؟ هاد عياشه شنو هاد عياشه؟ ما فهمناش منكم العياشه. العياشه هما اللي نتوما خارجين البلاد وكتعيشوا من تما من برا، نتوما هما العياشه، نتوما هما الحسرفه اللي كتحسرفوا للنصارى، نتوما هما الساحل الكابا اللي كنمسحوا الكابا لليهود، نتوما هما اللي كنمسحوا لهم السليبات ديالو. السلام عليكم.